السلام عليكم الاخوان، تحية لهاد الرجال، هاد ولاد الناس جاو كبروا بيا وتعرفنا غير في السوق صدفه، وما فاتونيش، والله يسهل عليهم، والله يعطيكم يا ربي الذرية الصالحة والرزق الصافي. الله يسلمك. والله يخليكم عليا والله يرحم الوالدين. كي جاكم هذاك الشيء؟ واش معقول؟ بغينا من محل لمحل. واش الخيمة كانت خيمة ولا والو؟ خيمة كبيرة. الله يرحم جدي اللي خلى لي هذا اللقب، الله يرحمه ويوسع عليه. الله يسلمك. وان شاء الله راه غنكون قد الكلمه. الله يسهل عليك، الله يحفظك. ان شاء الله موعدنا نهار السبت ان شاء الله في السوق ديال سبت سطات، ديروا لي بلايصه معاكم، خوكم الصغير راه غيجي يدخل معاكم. الله يسهل عليك، الله يرحم والديك. باقي واحد نص ساعة ونوصلوا كابو. هي. راك عامر اخويا. راك عامرة نص ساعة وحنا عدو الخيمة. شمال بوسكورة. دخلنا الماجيك عاد نشدو الطريق العدل. Pour rejoindre à 102 vers Lissasfa. الطريق عامرة اخويا. خويا راشد احنا قربنا. 5 كيلومتر. احنا وصلنا عند خويا رشيد. التجارة والناس، شوف اش قاعد نقول لك، شوف، الله يرضي عليك، ونجيب بلدي ونبقى شوية ونخدم. الحمد لله، انا راه ماشي شي واعر باش غادي الناس تجي عندي، راه حب لله. وهاد الناس اللي جمعوا عندي ومرحبا، كاين الرجوله، وهذه الشيء راه مرضات الوالدين. انا كيقول لي قبل بيجي شي واحد شويه، انا ما سامح لي الدنيا لا اخره، ها هو حدايا الحمد لله. شوف هو اللي جابنا عندك رشيد الوالد. مرحبا. الله يرضى عليك. ومول القطران. الله يجزاك. هذه هي الاخر. الله يسهل عليك أبا. الله هو اللي وقع. الله يسهل عليك. تحية لويشه وتحية للمغاربة كما كانوا، تحية لكم كاملين، وراه حنا مكملين وان شاء الله راه جاي ثاني projet اخر في مدينة اخرى، والله يجعلها الصحة والسلامة والهنا. الله يسلمك. ولكن الرحمة راه ما نفرطش فيها لان لقيت راحتي فيها. الرحمة ما تلبسها. وانا اللي جي عندك من الرباط، انا اللي جي عندك من الرباط. تحية لخويا رشيد وخويا معاذ، الناس ديال الرباط، صديق ديالي وبيع وشراي معايا في الرحبه، والناس ديال المويسات راك كلشي. معاذ غالي، مصيبة كحلة كانت تقطع. تحياتي لك زيد لي رشيد. رشيد الله يسر نهار لك. كبير هذا، نهار زوين ونهار فرقع. تحية لخويا رشيد. تحية للسامي بن عبده. تحية للزوج الراجل بن عبده، الله يحفظك. وتحية لكل مراكشي. شوف دوزان ناضي، دوزان مغيب نقي. الله يحفظك. امين. واخا دابا با الله يحفظك با رشيد، الله يسهل عليك، الله يكبر بك. وهذا الراجل راه من الناس اللي كبرنا معاهم من الدرب باقيين صغار، ووجهونا وربونا وكنا نبغوا نزلقوا ويقول لك نوض. الله يسهل عليه والله يحفظ لي صحيحته، ودوزنا معاه في الرياضة والحمد لله. شوف تجارة الراجل الزين والمعقول، الله يخليك لنا ابو حميد. وبكتي بينا ريح ليا عمر علي السي غادي ثالث ما غاديش. وتحية لولد مراكشي، ولد مراكشي راه هو اللي خديت عنده. سلام انت فين اشري؟ ولد مراكش راه هو اللي خديت عنده الدوزان، راه دوزان مليح والله يكون عمرها دار وداروا معنا تما ثمن زوين وتجارة زوينة. طلع عندنا سيدي عثمانه. تحية الناس سيدي عثمان، تحية المغاربة في مكانهم. ولد الخيمة راه مكمل معاكم اليوم، ما كاين لا نعاس لا والو. ولد الخيمة في الحد ديال ولاد برش مليح عاوتاني. تحية ناس الغاز، كنقول لكم الليلة ان شاء الله مرحتيني، الليلة ان شاء الله ولد الخيمة ما كاينش رقاد، السوق ديال الحد ولاد برش وحنا معاهم بالمليح والرجوله، والله ينصر سيدنا. وتحية للجميع، حنا ولاد باب الله وكل شيء ديالكم. الدراوش اللي ما عندوش مرحبا عند ولد الخيمة، والسلام عليكم. الله يسخر لك. صافي. امكانيات كثيرة اللي عطى الله سبحانه وتعالى يكون فيها الخير، ولكن الحاجة اللي تعطيك النجاح في الحياة هي رضا الوالدين وتكون مع عائلتك، سواء قريب من عائلتك. اذا كان المحيط ديالك زوين كون على اليقين الله سبحانه وتعالى راه ما عمرو غادي يحشمك. وعاش الملك، والله يشافي لينا والله ينصر سيدنا ان شاء الله. والله بخير وعلى خير، والله يسهل عليكم. وانا كنشكركم بزاف ان شاء الله. راه حنا مطولين في هذه المسيرة وبالمعقول وبالرجله، لان باش نعطيو حتى حنا الحمد لله مقبلين على كان بامكاني ندير واحد الصلاح اللي عليها قد الحال شوية وعاليه، ولكن لان البلاد غادا في واحد التطور كبير، مقبلين على عده ديال التظاهرات، لا من كاس افريقيا لا كاس العالم، الصلاح اللي هو زوين. اول ما اختار مدينة الرحمة بها الصلاح كبيرة باش احنا نبينوا لبلادنا باللي راه هي كاينه، وحنا في جنب سيدنا، والله ينصر سيدنا واللي دار احنا معاه مالك بانا وحنا ولادو. السلام عليكم. حنا كيما كنوعدها دائما اي حاجة بقات عليها غنديرها معاهم مليح. وانا اللي غشيت هاد الناس كيف ما يحبوش ليا، الا غشيتهم بجرام قلت لك كيسمحوا لي الاثنين الاخر، ما غاديش انا صادق مع نفسي وصادق مع الله. هاد الناس انا راه ارتحيت معاهم بالرحمة ورحمة عائلتي، راه اللي غنتعامل فيه بحضارنا نتعامل فيه معاهم، وراه ما حتى واحد ما بلاش. الحمد لله انا راه كبير هاد الاستقبال ديال الناس، وهاد الناس اللي جاو عندي ما حسيتش براسي براني، رغم انا كنت رجوله وجيت لهاد البلاصة ما حسيتش براسي براني. راه كيجيو عندي شيوخ كبار وجاو عندي ناس كبار وجاو عندي اباء ووالدين وعيالات. راه شوف المحل معقول، ال team ديالي اللي خدامه معايا هنا منهم خوتي ومنهم خدامه، قلت لهم الله يرحم الوالدين، درت معاهم اجتماع دبا، قلت لهم راه غيجيو عندنا وليدات وغيجيو عندنا اباء وغيجيو عندنا والديهم ودريريات صغار وبنات صغار. الاحترام اللي ما احترمش فلوسو نعطيها ليه بالسيمانه وفي الوقت، ولكن اللي ما احترمش ليه ال client ما عندي ما ندير به. الله يرحم الوالدين، احترام ال client، لان واحد يصيفط بنيه صغيرة ولا بنيه صغيرة الا ما كانش احترام ما يبقاش يجي مرة اخرى. راه شرطوا عليهم كل الاحترام والرجله، فلوسو نعطيها ليه في بلاصة، قلت لهم الخيمة شي حاجة ديالو يدو طويلة عليا نخلصو في الوقت، ولكن انضباط والمعقول والهضره زوينة مع الناس. السلام عليكم. وكنشكر بزاف والي كزدار اللي في حسن اللي بدات نجمع دوك الناس، علموني الصنعة وعلموني بزاف ديال الحوايج وبيهم بصنعتهم باش انا حبست 9 سنين لان حبست الخدمة ومع 10 سنين. ونهار فكرت نوض معاه ونفات، خليت انا واحد من الشباب اللي كان خرج الطريق، ما نقولوش درنا الطريق ولينا درنا بزاف ديال الحاجات، ولكن باش كنت ورايا قلت واو الخيمة وباك ما داش من الطريق، ما داش من هاد الحاجة، خاصك تشوف الطريق المعقول. ورجعت للطريق الصحيح وكنت راجل. هذا اللي كاين، اي واحد كيدير شي حاجة راه ماشي هو خير. شوف وقف بس ورجع، راه الله سبحانه وتعالى يسمح لك وشي الطريق اللي هي صحيحه. والله ينصر سيدنا يا شيخ. الله ينصر سيدنا وعاش الملك، والملك وانا وحنا ولادو اللهم كافحوا راه شوف. الحمد لله كنشكر كاع كنشكر المسؤولين ديال مدينة الرحمة انهم تساعدوا معايا الحمد لله باش خديت الرخص وخديت كل شيء وقانوني داكشي، لان شوف دير القانون ديالك وما عمرك تخيب مع هاد الناس. كنشكر السلطة وكنشكر كاع الناس اللي مسؤولين على مدينة الرحمة، لان هاد الناس هادو راه ما خيبوا ليا حتى حاجة، وما كانش عندهم قاص انك تخدم ولا بغيتي دير كيتعاونوا معاك، ما ديرش غير شي حاجة اللي هي مخالفة القانون. عطينا الورق، عطينا القوانين ديالك وان شاء الله يكون الخير. الله يرحم الوالدين، سمحوا لي كثرت عليكم والله يسهل عليكم. والخيمه راه قلت هذا ما كان. تحية للصحافة ديال الشعب اللي جات كبرت فيا، وكنشكركم بزاف، وخاصة كنشكر فيكم تنعيش. تحية لباب شعيب، باب شعيب راه كان كيتيري ال terrain ديال الراجل تفرج على ايامات اوسكار، كان كيلبس لي تولي ديال الوداد، عطى لي هذيك تقول لي ديال الراجل، قلت لك ديال الوداد، ونقول لي دخل تفرج. الله يسهل عليك وراه بحال باب في مرتبه الوالد. وتحية كمال دائما معايا على اتصال، الله يخليه لي والله يحفظه لي، ونتمنى الله الخير والله يجعل لك فيه البركة والصحة ويجعل البركة في كاع الناس اللي معانا. وتحية لك الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، الله يرحم لك والديك، الله يسهل عليك. خويا انا احنا خويا مباشرة على الساره. دير ستيلو رشيد، دير ستيلو. يرحم الوالدين في البردوبيه. راك خونا، راك خونا. السلام عليكم الاخوان، تحية لهاد الرجال، هاد ولاد الناس جاو كبروا بيا وتعرفنا غير في السوق صدفة وما فاتونيش، والله يسهل عليهم والله يعطيكم يا ربي الذرية الصالحة والرزق الصافي. الله يسهل ولا لك أخويا يخطيكم رشيد. عليا والله يرحم الوالدين. كي جاكم هذاك الشيء واش معقول؟ بغينا من محل لمحل. واش الخيمة كانت خيمة ولا والو؟ خيمة كبيرة. الله يرحم جدي اللي خلى لي هذا اللقب، الله يرحمه ويوسع عليه، وان شاء الله راه غنكون قلت الكلمة. الله يسهل عليك، الله يحفظك. ان شاء الله موعدنا نهار السبت ان شاء الله في السوق ديال سبت. ديروا لي بلايصه معاكم خوكم الصغير راه غيجي يدخل معاكم. الله يسهل عليك، الله يرحم الوالدين.